السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ بخير، لاباس عليكم؟ اليوم جيت نقدم لكم دجاج في الفران، كيجي رائع بزاف، كيجي لذيذ، كيجي مجمر. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا الخبار، وما تنساوش بارطاجيو الفيديو ديالي مع الناس اللي كتعرفوا، وديروا اشتراك القناة وفعلوا زر الجرس. ونبداو المقادير على بركة الله. شوفوا البنات، انا عجبوني هاد الطويجنات، صراحة تيجي زوينين، تتحط فيهم اللي عجبك. القوام انا درت شوية الهريسه، شوية القزبر يابس، الخرقوم، شوية البزار، شوية السكينجبير، ودرت شوية السمن، دانون مسوس، والقليل من الزعتر، ودرت la moutarde، نص معلقه د la moutarde، ودرت واحد 4 التومات محكوكين، وشوية القزبر ومعدنوس مدقوقين مزيان، وواحد نص حامضه معصوره، وشوية زيت العود، وقطعت البصله، درت 4. وكيف كتشوفوا البنات، خلطت المقادير كاملين، ما ضفتش الملحة نهائيا، حيت اصلا الدجاج مغسول بالملحه، واستعملت la moutarde مالح الهريسه، خديت نص معلقه د الهريسه، السمن حتى هو مالح، يعني ما نعاود لكمش بلا ما ديروا الملحة البنات. وحاولوا انكم تغسلوا الدجاج مزيان من هذيك الملحة باش ما يجيكمش الدجاج مالح. الصراحة راه جاني غزال بزاف بزاف بزاف. وانا خديت دجاجه بوزن 2 كيلو وشي حاجة، قطعتها طراف، نتوما خذوا القياس ديالكم. وشرملت الدجاج ديالي مزيان، من الاحسن انه يبات. صراحة انا واخا ما بيتوش في الشرموله جاني زوين، حيت انا تشهيته وقلت نشارك معكم هاد الشهيوه. كيف كتشوفوا الدجاج ديالي راني كنشرمل فيه مزيان. صافي غادي نسالي هادوك الطريفات ديال الدجاج ديالنا كاملين. غادي نخليهم على جنب واحد 10 دقائق. صراحة انا استعملت البصله، اللي بغى ما يستعملش البصله ما يديرهاش. انا درت البصله يعني هزات عليا من التحت، تعسلات، جات زوينة بزاف. وكثر ديك البصيله الصغيرة قطعتها دويورات ودرتها في المول من التحت. ما استعملتش الزيت، زيت المائدة ما استعملتهاش نهائيا. انا درت الدجاجة بكل شيء ليها، بكبيده، بالعنيق، بكل شيء درتو تيجي زوين. كناخدو هذاك الدجاجة البنات، كنخليوه على جنب فواحد الطبسيل. كناخدو هاد المول، نتوما خدوا لاطا ولا اي حاجة عندكم كتدخلوها الفران. خديت هذيك البصيله ودرتها في هذيك الشرموله اللي بقات. غادي نستفها من التحت. هزات عليا يعني الدجاج وجات معسله. الا عندكم اي خضرة زعما بغيتو تستعملوها بتضيفوها للدجاج، نتوما الاختيار ديالكم. انا استعملت البصله بوحدها، اللي عنده شي حاجة بيستعملها يستعملها. بديروا بطاطا، بديروا خيزو، نتوما الاختيار ديالكم والشهيه ديالكم شنو بغات. انا خديت بصيلات هما صغيورين، قطعتهم دوائر يعني وتعسلوا مع داك الدجاج في الفران. وتنستف الطريفات ديال الدجاج ديالي. والصراحة انا الدجاج خديت واحد الموس ولا فرشيطه ولا سمو، وغادي تثقبوه مزيان باش يدخل ليه الطياب. ها انتم البنات، هذا هو الدجاج ديالنا من بعد ما ستفتو غادي ندخلو الفران. انا عندي الفران فيه العافية غير من تحت، وغادي نديرو الفوق وغادي نقص عليه العافية مزيان حيت غادي يطيب على خاطرو. وما تنساوش انا درت زيت العود من الفوق اضافه على هذوك المقادير. ضفت انا زيت العود من الفوق باش يتحمر ليا هذاك الدجاج، انا ما درتش الزيت الرومية. ها انتم البنات شوفوا الدجاج ديالنا كيجي محمر. انا درت غير زويته د العود من الفوق وجات رائع top محمر ونجمر. كنتمنى تجربوه، اشتركوا عندي في القناة وما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا وفعلوا زر الجرس.